مرحبا بكم أصدقائي. اليوم غنوجدوا طاكوست منزلي اقتصادي. طاكوست منزلي اقتصادي. اليوم غنصاوب طاكوست لبناتي. غنشحر ال dinde ونقلي الفخيت. كندهن الخبز بالصوص ونضيف الحشو ودنساليغ. عم الطباخ الماهر ما أزكاها أكلاتك يا أبو المطبخ العامل يا فنان بوصفاتك. عم الطباخ الماهر ما أزكاها أكلاتك يا أبو المطبخ العامل يا فنان بوصفاتك. عم الطباخ هي هي عم الطباخ هي هي شو بتشهي الطبخة هاي؟ يم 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 يم. يمكن بدها ملح شوي يم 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 يم. أو خلطة من البهارات يم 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 يم. شغلك ذوق ومهارات يم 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 يم. عم الطباخ الماهر ما أزكاها أكلاتك يا أبو المطبخ العامل يا فنان بوصفاتك. عم الطباخ الماهر ما أزكاها أكلاتك يا أبو المطبخ العامل يا فنان بوصفاتك. عم الطباخ هي هي عم الطباخ هي هي في الأواني الجميلة يم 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 يم. أحلى الأكلة للعيلة يم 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 يم. زينها بتحلى أكتر يم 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 يم. علينا لا تتأخر.